السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة في صلاة الظهر بعد الأذان صليت ركعتين السنة. فما حسيتش بخشوع قوي، فقلت أبص حواليا وأنا قاعد ببص على الناس بشوف يمكن أغير من حد، أقتدي بحد. فلقيت اللي بيقرأ قرآن، لقيت اللي بيصلي كذا ركعة، لقيت اللي بيصلي كتير وبسرعة، لقيت اللي بيصلي كتير وبالراحة، لقيت اللي بيتكلموا ورا وبيهزروا مع بعض هزار بسيط. كنت عايز أقوم وأقول أسألهم وأقول لهم كم واحد مننا هيدخل الجنة؟ وبعدين المشهد متفرق، وكل في شغل فاكهون، يعني كل واحد في الشغل بتاعه، في اللي بيعمله. هل يا ترى وانت رايح تتعبد وانا رايح اصلي كنت رايح عشان ادخل الجنة، ولا رايح اشكر ربنا، ولا رايح اشكر ربنا فهدخل الجنة بشكر ربنا قليل من عباد الشكور؟ مش عارف. انا بقيت عايز اروح وخلاص. لكن ربنا يرزقني واياكم الخشوع والجنة، لان احساسك بالخشوع هينعم عليك بالرضا النفسي.